अरबी ज़ुबान में तकरीर के लिए मैं दावत देता हूँ सारा हबीब बिनते हबीब अहमद को, जिनका उन्वान तुल्लाबुद्दुनिया व तुल्लाबुल आखिरा है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद। अय्युहा अर्रईसुल मुअक्कर वल असातिज़तुल अजिल्ला वल ज़ुयूफ़ुल किराम वल क़ाइमून बिल जामिआ वल मुस्तमिऊन वल मुस्तमिआत। موضوع كلمتي اليوم في هذه الحفلة المباركة طلاب الدنيا وطلاب الآخرة. قال الله تبارك وتعالى في سورة النساء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقاه ولا تظلمون فتيلا. إخوتي في الله، الناس في الدنيا فريقان، فريق يعمل للحياة العاجلة وفريق يعمل للحياة الآخرة. فريق يجمع ولا يشبع ويرى الفقر بين عينيه، وفريق يرضى بما قسم له ويشكر الله الذي من عليه. فريق همهم الحياة الدنيا وزينتها، فهم في كد وتعب وشقاء وهموم وغموم وعناء، ويصرفون أوقاتهم في سبيل المادة والشهوات وزهرة حياتهم ولا يعرفون عن الآخرة شيئا. وقد توعد الله عز وجل لمن كان طلبه الدنيا العاجلة ولها يعمل ويسعى عند سماع كلامه سبحانه في سورة الإسراء: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. يخبرون الله تعالى أنه ما كل من طلب الدنيا وما فيها من النعيم يحصل له، بل إنما يحصل لمن أراد الله ما يشاء. في قوله: عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم، أي من كانت الدنيا همه ونيته عجل الله فيها ما يشاء ثم اضطره إلى جهنم. جاء في مسند أحمد عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا دار من لا دار له، ومال من لا مال له، ولها يجمع من لا عقل له. وفريق همهم الحياة الآخرة التي سيصيرون إليها، فهم فيها يتفكرون ومنها يشفقون وإليها يعملون، يخافون الله عز وجل ويرجون لقاءه. قال الله تبارك وتعالى في سورة الإسراء: ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. في قوله: من أراد الآخرة أراد دار الآخرة وما فيها من النعيم والسرور، وسعى لها سعيها وهو مؤمن، أي وقلبه مؤمن، فأولئك كان سعيهم مشكورا، أي هؤلاء يتقبل الله أعمالهم ويشكر سعيهم ويتجاوز عن سيئاتهم. أيها الأحبة، مساعي الخلق في الدنيا مختلفة، هذا يعمل لله عز وجل والآخر يعمل للرياء، هذا يعمل للحياة الدنيا وهذا يعمل للحياة الآخرة، هذا يسعى في طاعة الرحمن وهذا يسعى في طاعة الشيطان، هذا يمشي إلى المساجد وهذا يمشي إلى المفاسد، هذا يقرأ القرآن وهذا يمدح المغنيين والمغنيات. جاء في سنن الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا إن الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما وله وعالم أو متعلم. أيها الأحبة في الله، إن الدنيا بما فيها من زينة ومال وبنين
وشهوات وملذات إنما هي فتنة للناس، وحبها رأس كل الخطايا والآثام، فمن وقع في الفتن فقد وقع في الهلكة وأصبح على خطر عظيم. جاء في صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميصة، إن أعطي رضي، وإن لم يعطى لم يرضاه. اعلموا أيها الأحبة إن الحياة في هذه الدنيا مؤقتة، ولا ندري في أي لحظة تنتهي، وإقامتنا فيها قليل، وقد علمنا أنه لا خير في لذات فانية من بعدها نار حامية. وكان يكثر الدعاء نبينا عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أخيراً أدعو الله سبحانه وتعالى أن يجعل قلوبنا خاشعة له وشاكرة لأنعمه، وصلوات الله وسلامه على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، آمين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله.